لي non، واش راك تشوف الاجواء؟ يعني مليحة مش مليحة؟ الحمد لله، لاباس. يعني ان شاء الله الانصار يستناو الوثبه ان شاء الله. ان شاء الله الوثبه. ان شاء الله. le déclic. ان شاء الله. نديرو à partir du match تاع تلمسان ان شاء الله. ان شاء الله. تولي الحيوية ان شاء الله. الحيوية ان شاء الله والنشاط كما كان. واش تقول للانصار؟ parce que بداو يغيبوا شوية عن الدرجات. ان شاء الله يكون الحضور تاعهم قوي ان شاء الله. ان شاء الله. ماتش تاع تلمسان، parce que هما اللي يمدوا الدفعة ان شاء الله l'équipe. ان شاء الله. وما يشوفوا l'équipe غير خير ان شاء الله. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. السلام عليكم الشيخ، واش راك؟ الحمد لله. واش راك تشوف فريق المولوديه دوكا؟ الفريق تاعنا هايل، الله يبارك. الحمد لله. معليش non، يعني نحكي لك صارت عندنا وقت فراغ، يعني عقبنا مرحلة فراغ، يعني دوك واش راك تشوف فيها ان شاء الله، يعني الماتش الجاي؟ والله غير نضرب ان شاء الله تكون يعني résultat مليح ان شاء الله. ان شاء الله، اسمك متفائل؟ بربي. الحمد لله، شكرا. السلام عليكم الشيخ، واش راك؟ سلام، واش راك؟ لاباس، واش راهي الصحة؟ لاباس. الشيخ، واش تحكي لنا على الفريق؟ يعني الان بعد ذهاب المدرب ووقت الفراغ، مرحلة الفراغ اللي فتنا بها، يعني واش راك تشوف في الحالة؟ دوك احنا العامل اللي رانا مبازين عليه هو l'effet psychologique. ان شاء الله. احنا قاعدين نتعامل كما نقولوا ذهني، وهذا باش نرجعوا الفريق للسكن تاعو اللي كان عليه من قبل. نظن ان شاء الله بعد الاجتماع الاول اللي في التدريب الاول اللي في السمانه هذه، نظن وعينا اللاعبين وكانوا واعيين بالمسؤولية السنوية. نظن ان شاء الله هم مديسيدين ان شاء الله يديروا مقابله كبيرة مع تلمسان ونحصلوا ان شاء الله 28 نقطة. اللي جبنا المقابلة تاع تلمسان ان شاء الله فيها خير، وراح نديروا نفس الاستمرارية ديال، c'est-à-dire même continuité في la saison، c'est-à-dire saison pour le retour. يعني راك متفائل؟ انا bien sûr، s'il y a pas كيما نقولوا هنا ما يكونش واحد ambition ما يقدرش يلحق، ومادام les joueurs حسوا بالمسؤولية، بقات اللاعبين راهم حاسين بالمسؤولية السنة قدام الجمهور. اكيد اكيد. الجمهور هذا اللي دار يعني vraiment اللي عليه، اللي كان خرج معنا مقابله surtout في مقابله ال centre، رحنا حتى ما رحنا حتى الثورة، لازم نرجع الجمهور هذا نرجعوا له، نعطيهم الصحة، نرجعوا له الشيء اللي درنا، وان شاء الله من مقابله تاع ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك الشيخ، بالتوفيق ان شاء الله. عليكم، واش راك سي صايدي؟ السلام عليكم. لاباس. واش تقول الانصار المولوديه؟ اسمع قبل الماتش، parce que يستناو فيكم بزاف. كيما نقول لهم، اول حاجة كيما نقولوا نعتذروا لهم على تعثرات الممكن، ونتمنى منهم حاجة واحدة برك، ان شاء الله يكونوا معنا نهار الثلاثاء يعاونونا بقوة ان شاء الله، باش ان شاء الله نديروا اللي علينا باش نفرحوهم، لان بالنا لهم مده ما فرحوش، وان شاء الله ربي يكون في العون باش نكونوا نكملوا بنتيجة ايجابية. وكما نقولوا حنا نزيد نعاودها ونقولها، نقول لهم حنا بدا بهم كما نقولوا ما كان اللي يعاونونا يجوا نهار الثلاثاء يحضروا بقوة ان شاء الله، وان شاء الله نفرحوا. متفائلين ان شاء الله. ان شاء الله. بارك الله. موقع انصار المولوديه، واش تقول الانصار المولوديه اليوم يستناو فيكم ان شاء الله تفرحوهم الماتش الجاي، يعني بعد مرحلة الفراغ اللي فتنا بها؟ bon، واش نقول لهم، لازم يساندوا الفريق هذه ان شاء الله، parce que راك تشوف حنا les joueurs يديروا كاع اللي علينا ال possible تاعنا، mais ظروف واش نقول لك ما حبيتش تدخل، واش نديرو؟ dommage. نديرو بيدنا، ندخلوها بيدنا. dommage. ان شاء الله، ان شاء الله فيها خير، واحد برك ما يخرجوش العقل. انا خير من العام اللي فات. الحمد لله. واحد يزيد يكمل يخدم، ولازم هما ثاني لازم يساندونا ويخطيو هذه تاع باعوه باعوه باعوه. انا pour moi اللي يقول واحد باعوه من les joueurs شغل توشي له الشخصية تاعو، mais الحمد لله حنا الفريق هذا عندنا بزاف les jeunes، كاين بزاف النية، لازم هما ثاني لازم يسندونا وفيها خير. يعني متفائلين ان شاء الله. bien sûr. ان شاء الله. لا ماشي متفائلين نروحوا نقعدوا في الدار خير. خلاص يا خويا، بالتوفيق ان شاء الله، وان شاء الله تفرحونا. واش تقول انصار المولوديه راهم يستناو فيكم ان شاء الله، يستناو في الوثبه الماتش الجاي ان شاء الله؟ ان شاء الله كما يقول لك ان شاء الله ما يقلقوش على الفريق تاعهم، parce que رانا في période صعيبة، ان شاء الله يعاونونا، وان شاء الله مع تلمسان ان شاء الله فيها رزق. الدرجة تلعب الماتش الجاي ولا ما تلعبش؟ parce que سمعنا بلي عندك normal نلعب. تلعب ان شاء الله. اسمها juste انذار برك. انذار. ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله تفرحنا ان شاء الله. حارزي واش راك؟ ça va très bien. والله غير حبينا نسقسيوك، يعني اجواء الفريق، يعني بعد مرحلة الفراغ اللي مر بها الفريق، يعني واش راك تشوف الحالة؟ هي c'est vrai مرحلة الفراغ، ولا سيما زعما وكان جينا نحلوا كره القدم logiquement بالمنطق. نعم. نشوفوا باللي l'équipe راه تلعب مليح. c'est vrai. رانا نضيعوا بزاف قدام les buts، بالك ان شاء الله خصنا نخدموا قدام les buts مليح ان شاء الله. على ربي ان شاء الله تسلم مع تلمسان الى كتب. ما شاء الله ال moral طالع. الى كتب الله. متفائلين باذن الله. احنا متفائلين. الواحد كما يقول لك الواحد راه يشوف ال groupe، الناس راهي تخدم، même les dirigeants راهم يعاونوا، les supporters ثاني راهم يقربوا l'équipe. ان شاء الله. على ربي فيها الخير ان شاء الله مع تلمسان. يا خويا كثر خيرك وبالتوفيق ان شاء الله. Oui, c'est vrai, c'est dur en ce moment avec l'équipe. Ce que je peux dire aux supporters de ne pas se paniquer. Nous, on sait ce qui se passe en ce moment. Donc on va tout donner. إن شاء الله. ان شاء الله. Le maintien, c'est tout le monde veut. إن شاء الله, on va essayer de gagner tout le reste de nos matchs. Tous les joueurs sont conscients de cela. إن شاء الله, ça va Bonne aller chance. avec leur soutien. Bien sûr, Forza Babia toujours. Forza Babia. السلام عليكم. السلام، واش راك بوزامه؟ Ça va bien؟ لاباس؟ Bien خويا. شفنا الفريق بلي فات مرحلة فراغ تسمى، يعني واش راك تشوف في الحاله؟ ان شاء الله باذن الله يعني نديباسيوها، الاجواء يعني راهم ملاح في الفريق. عاود ولات l'ambiance هذيك المجموعة تاعنا. ان شاء الله. وان شاء الله نعاودوا ريكتيفيو واش درنا كاع، ريكتيفيو مع تونس. ان شاء الله، وال moral سما طالع. Normalement طالع. ان شاء الله يا خويا. وان شاء الله. يعطيك الصحة. هذيك les joueurs على بالهم واش كاين ومدارين الموقف اللي رانا فيه. تسمى ال moral طالع باذن الله. ما طالع ال moral. وانت moral طالع. كيما moral. شعرك هذا. يعطيك الصحه. غربي، واش راك؟ نهضر فوتو برك. Non non non، تهضر. واش راك يا غربي؟ والله غير لاباس. واش راهي الصحه؟ ال moral طالع؟ Ça va، الحمد لله. Physique bien؟ والله غير راك لاباس. Top، الحمد لله. واش راك تشوف في مرحلة الفراغ اللي فتنا فيها هذه سما؟ والله راه نقول لك يعني ماشي مرحلة فراغ ولا حاجة. احنا لعبنا مليح، يعني الله غالب النتائج اللي خانتنا. ما حلفناش الحظ، هو اللي خاننا في المرحلة هذه، وان شاء الله بربي كما يقول لك ما كاينش منها اللي واحد ما يحبش يفرح الجمهور تاعو. Bien ما sûr. يحبش. انا joueur نحب نفرح انا الاول قبل الجمهور، كي نفرح انا هو يفرح معايا. أكيد. نحوس على les résultats، وان شاء الله اللي تفليت كما يقول لك نتعاونوا كاع. اخويا، ان شاء الله. نديروا les résultats كما كنا. شكون قالوا ما يخفاكمش باللي équipe تبدلت، équipe جديدة نبريبارو فيها العام الجاي كذا منا، هما اللي تروح تقول يقول لك équipe جديده، بصح روح انت دخل لهم باللي في راسهم ما يسعفوش l'équipe، وان شاء الله ربي. بصح شفنا الانصار يعني واقفين مع l'équipe، ما شاء الله يعني. الحمد لله، ما كناش ماشي واقفين ولا، بصح تاع la pression هذيك بيع ودير ولكن شغل ماشي في وقتها. هي اي فريق يفوت بالمرحلة هذه يعني. Voilà. L'essentiel انا ماذا بينا انتم يا اخي راكم باذن الله معولين على ماتش تلمسان. على ربي ان شاء الله، حنا دايرين les matchs بإذن الله. اللي وكل معولين، والتوفيق من عند ربي. باذن الله، بارك الله فيكم، بالتوفيق. Hey, what happened with our team? It's a little bit difficult for us at this time now. نديرو français خير. Okay، تفضل en français. واش حصل مع يعني شفنا الفريق بلي فات مرحلة فراغ، يعني واش راك تشوف؟ ال moral دوكا وطالع bien؟ ال moral طالع شوية ولازم نخدموا، وان شاء الله مع الوقت نربحوا les matchs ان شاء الله. مع تلمسان بالثلاثة نربحوا. ان شاء الله. نديروا bon match، نماركو بزاف les buts ان شاء الله. ان شاء الله. وهكذا مع الوقت نطلعوا في ال classement، وان شاء الله نكملوا العام bien. ان شاء الله. سما l'équipe moral طالع bien؟ ايه، مليح والله مليح. راك موجد روحك. نستنى المدرب جديد تجي. ان شاء الله. يا عليكم سي بوطابا سفيان، محبوب الجماهير لانك ابن مولوديه العلمه، واش راك تشوف في اجواء الفريق؟ الحمد لله، قبل كل شيء السلام عليكم. الحمد لله يا ربي كي راني محبوب تاع الجماهير، وان شاء الله نرد لهم الخير. وفيما يخص الفريق والله غير bien، ال situation اللي عقبنا عليها واش راح ندير، هذا هو ال passage à vide. ان شاء الله نفوتوا قبل الماتش تاع تلمسان ان شاء الله. إن شاء الله. نكونوا bien باه نربحوا. ان شاء الله. ان شاء الله نقلبوا les victoires اللي فاتوا، باه على الاقل نفرحوا les supporters تاعنا. ان شاء الله. Moral سما طالع؟ الحمد لله، والله الحمد لله. الحمد لله. نحيوا لهم خيبه الامل اللي صارت. ان شاء الله يا خويا، يعطيك الصحه، وهنا نطلبوا منك تخدم باش بربي ان شاء الله نشوفوك في المستقبل في احسن مرتبه. ان شاء الله يا ربي، والله إن شاء الله الحمد يا لله. الواحد هو يترافاي toujours، travaille toujours، ان شاء الله نهار تجي la chance نكون ان شاء الله يا خويا تجي la chance. ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك. ميرسي.